شنو؟ طلع البوم. هلولة، هلولة بنتي الدلولة. هلولة عسل بيدك هذيك للبنات النساء. سليم وردي شكون كيف هلولة؟ ياسر على نيتها. هلولة حلوة وطعمة وأمورة. هلولة مثل راجل يهبل. سليم جار وعليه الكلام. سليم صاحبي وعشيري زرب عالي سبيس. هلولة صاحبتي وشهلولة. هلولة عسولة دلولة محلولة في الآخر محلولة. هلولة فايقة ذكية قلب مخ كبدة فات حاسيلو كمونية. هلولة هلولة عسل هلا أقسم بالله. سلومة برجولية سلومة. bon مش ديما ديما ما سلومة. هاي يا سيدي، هاي هاي لف روحك عايش خويا. هاي جاستون هاي ركب لي هذا. فيسع فيسع يشعل هذا كيما قلت لك. ها طلعوا لفوق، اضرب على الحيط واعطيني l'ambiance اللي قلت لك عليها. حط له شوية bleu، لا احمر باهي برشا صحيح. عندكش حاجة اخرى تشعل؟ اسمع نحبك تشعلها كل بالضوء، فهمت؟ هذيك حط غادي ça va باهي. حياك الله حياك الله يا اخي، شلونك وشلون عيالك؟ إيه الحمد لله. لا بيصير عندنا يومين احنا في شغل وفي دوام ليل نهار يعني، وفي تقنيين واضاءة وكهرباء وهندسة واشي ما كل اشي يعني. ايه والله لا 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 ما في اشي من هذا الحديث يعني. في شغل، في نظام، في مداومه. ايه والله يعني لو بيصير يعني دخيلك وبتكرم وكرمال عيونك حبيبي تزودني شوي في المصاري. ايه والله لا لا انا باقي على الحديدة، على الحديدة معناها على ما عندي. الله يخليك، يقوى عليك ربي. قواك الله قواك الله. لا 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 انا مخدومك انا. يعيش يعيش برشا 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 برشا. oui هيا وينكم فيسع؟ الناس عندها ساعتين تخدم تو. باهي جيب لي OK باهي باهي تو نحكي معاك. سامحني دقيقة. oui. سيروج معايا؟ هي انا هو. انا بعثني بيك سرحان. سي ولد خالتك. سرحان تاع سيدي؟ هذاك هو. هي تفضل. هذا المطلب نتاعي، شارك بيه في ستاراك. نشارك قبل ما قبلونيش. ما عرفتش علاش. ما قبلوكش ما عندي ما نعمل. صوت مش normal يا سيروج، كي تسمعني. ما نجم نعمل لك حتى شيء، رفزوك ان شاء الله المرة الجاية. قالوا لي انت كل في الكل pourtant. سامع؟ والله انا كل في الكل. المخرج نحكي معاه عبارة صاحبي، فهمت؟ نقعدوا مع بعضنا. تو نعطيك فرصة، كلموا عليك. شو اسمك انت؟ فاطمة. باهي. هذيك علاش نحب عليها، فرصة واحدة فتق بها اللي عندي. كنت تسمعني نغني كل شيء. تغني محير سيكا؟ ندول الري، انا وقاعدة. حاجة تونسي؟ انا وجو كل شيء. كل شيء. ايش تحب نغني لك؟ نغني لك يا غايب؟ مثلا هات. يا غايب. لا ليه؟ لا استنى. نزيد نطلع، لازم ديما قوي. اطلع شوية. يا غايب ليه؟ لا لا اعطيني حاجة يعني. يا حبيبي ترارارارا وانت نصيبي ترارارارا انت باهي؟ لا لا باهي. بالحق؟ شنو هو بالحق؟ كارثة فنية، انت ما تعودش منك كان كل عامين، تعرف؟ عايشك يا سروج. الفن التونسي باش يبدا بك انت. انت نجم. عندي امل. شنو هو امل؟ انت الامل. انت انا كان نلقى نحطك غادي بالضبط. واو. انت النجم. باش تنصحني، باش نجم تنصحني. حتى شيء، ما تعمل حتى شيء، ارقد وتنام، قوم الصباح، حط شوية زيت، عصرة قارص، لفها كذوب الله فلفل اكحل، اعمل footing ويجاني مع 6 بتاع الصباح. صوتي يولي طيارة ويولي star، ولي يصوروني يلعبوا كل شيء. عايشك، ميرسي سيروج، عايشك. عسلامة. سامحني هوني casting. casting بتاع شنو؟ مانيش في Star Academy انا. لا هذاك البيرو اللي فوقنا يظهر. سامحني ميرسي. سامحني. Casting نتاع شنو؟ يا اخي في بالكش؟ لا بتكل في بالها، تشوفش publicité؟ والله ايش باش نقول لك، هو مازالوا كي نقلوا راهو. قلب الدنيا الحكاية، casting نتاع غناء وشطيح وتمثيل وكل شيء. Très bien. OK merci، عايشك، سامحني على القلق. بسلامه. Bonjour madame، هلا ابتدى ال casting؟ لا لا لا، ال casting الفوق في البيرو الفوقاني. Casting Star Academy. اي casting Star Academy. Oh merci. قولي مدام باش نعمل لك غنية وقولي ايش قولك في صوتي. تفضل. لا تفضل. طالع في هيك هيدي مش عينيك، هيدي مش لمساتك يا ال casting الفوق. ميرسي سلامة. هيدي مش عينيك، هيدي مش لمساتك يا حبيبي ومش ايديك. عليك. صباح الخير. صباح الخير. Star Academy الفوق راهو طاق ثالث. سامحني كان قلقتك، نصايبهم هوني. سامحني. فما غلطة على ال convocation. هذاك اللي حطينا بهت ما فهمتش تصور. سامحني. خالتي كاينه وين نعرفك، ما قريناش مع بعضنا. لا لا ما ظهرليش، سامحني كان قلقتك. استنى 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 شوية، مازلت كي حطيت البرد تاعي عنا، جيت تعمل كيس بحذايا؟ والله ماذا بيا ما يستناو فيا الفوق. تيجي جي ترخف اعصابك شوية، هيا بحذايا. Bon après tout ينجمو يستناو شوية. برافو، هكاك تولي star، صحيت، لازم يستناوك. تفضل. اما والله بالحق راهو تشبه برشا برشا. تعرفتها ولا لا الممثل اللي نحكي لك عليها؟ هيك سميرة وحليلتها. لا ما عرفتيش شكون؟ تيبو هيك تمثل تونسية، هي تمثل هوني شوية في تونس، تمثل à l'étranger. Vraiment elle est bien، vraiment elle est bien. عرفتها ولا لا؟ لا لا ما عرفتها. في شنو مثلت؟ مثلت في سمت القصور، في La Saison des hommes، في برشا فيلمات اخرين. تقولي عرفتها كي تحكي بالمصري برشا. صحيت. ما قلتليش اسمك شنو حقا؟ انا اسمي هند. يا justement هي بيدها اسمها هند. Tiens voilà. ما عرفاش، ما نمشيش برشا للسينما انا. اي لا نفهمك، راهو قضية ودار والشارع، je comprends، راهو c'est pas évident. كل واحد وعيشته. زورات. المهم تحب وتتحب. ما تخافش حتى انت تتحب نهار ويجيك فرس حليمك يبدا يهبل ويشرى وهكا هكا بيك. ان شاء الله ان شاء الله. يعيشك هلوله. ميرسي عطية، ما لازمني نمشي نستناو فيا. كهو توا طلع ال casting. ما تخافش، toute manière sûre باش ياخذوك انت مسارة حلوة. يعيشك، ادعي لي. والله نبوسك. عايشك هلوله. ظلي هي عند صبري. عسلامة يا حمامة. أيوة. يا جارة Star Academy. Bon شكون قال لكم انتوما؟ شبيها هذه؟ رقد على وذنها؟ الدنيا معبيه ب les affiches، الجرايد، الراديو، تي حتى القهوة اللي تحتكم اللوطه كريوها باش يعملوا فيها casting. القهوة اللوطه باش يردوها استوديو؟ مالا وينك انت؟ الدنيا سافيها على عليها ولا ما يشوني؟ بيسني وسني، فسروا لي انتوما على جايين باش تتفرجوا، باش تشاركوا ولا باش تطلعوا عليا؟ نحنا 3 en 1، جايين نطلعوا عليك، جايين نتفرجوا، وجايين باش نشاركوا في ال casting. باهي دقيقة ساعة، نقيدوك معنا في ال casting ولا لا؟ زعما اجي نقول لك حاجة، احنا ماشيين على الجو، يا اخي توا قال لك لازم اصوات ولا عندنا احبال صوتية حاجة ما صارتش، ما طريف نص نص على بصي بص اللي هي ولا تغنية. وهشك بشك. اي والجو. وإشي ساك يا اختي، على إشي مشات، على إشي حكايات، على إشي شو ما احلاكي، تقبريني عمري، عيونك عسل، موه موه ميرسي. حسيت ما دخلت بعضها راهو. صار فيها، عرفت صار فيها بالفرش والمخدة اختي على Star Academy يلزمني نشارك. ايش قلت؟ نقيدوك ولا؟ هي يعني تعملنا في suspense. بيش شنو هو؟ يا برا بركة. OK تنشارك حتى انا فدا وقال نحب نضحك شوية. هلوله معانا. تعمليش المكياج؟ Bien sûr. اي سمير مراني هو في كليب من كليباته عايشك. Bon شكون حافظ شاكيرة؟ غدوة الصباح يجي مع 4:30 تاع الصباح ندخل، ça va، الآخرين الناس كل يروحوا، الناس كل هاي، non شوية يا ولدي بشوية، وين ماشي؟ وين ماشي؟ تفضل. يا روج تحل. باهي عايش شوية خليني نخدم على روحي. يا روج سامحني خويا راني نخدم على روحي. يا ما حكاية فارغة، ستار أكاديمية حكاية فارغة. تراح عايشك، تراح بعدك قاعد ستار أكاديمية. يا روج يا روج سيب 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 سيب. سامحونا سامحونا الناس كل سامحونا. يمشي يمشي فيه يمشي. سامحونا سامحونا. لا لا هو لا بشوية بشوية. هو تعدى محضر اموره وحافظ شاكيرة تو عنده 7 ايام وهو يدق في الباب هكا هو. Bon ça va غدوه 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 غدوه. انت اش حافظ؟ شنية مثلا؟ ديكي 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 ديكي. ارجع غدوه. هاي ça va ça va روح روح هكا هو هكا هو فاق. شبيك؟ شفما؟ اش صار لك؟ عملت عركة في الحومة؟ ما طلعت الا موجي ولا في قفايا عزيزتي. كله من جماعة ستار أكاديمي، كانوا البرطمان اللي فوقنا ودخلت الأمور بعضها. هوكا الناس راقدة في الدروج بالسيف ما تتعدى. في قضاه اللطف وخير. مريض بالكلاوي ولا شبيه؟ ترى سامحني يعيشكم يعيشكم، ترى سامحني فضلك. اوه بلاش وذنين كانش. اختي منين هذا؟ منا كان كيري لازم تاع المسعودي. يا خالتي روحوا لدياركم علاش هكا؟ ترى سامحني حتى من القور ندرش يقول 7 جبايب على عبد الله. ها في الدريك المرشقه علاش لي تعرف درنا ونجلة اصحابي اثنين تعداو في البرنامج واختاروا ال casting final. Ah bon؟ انت صوتك خير منهم عزيزتي، مالك راك شاركت حتى انت. الحق عزيزي شو انا حبيت نعمل لك surprise. راه شنو هي باش تعملي لي surprise؟ راني شاركت ستار أكاديمي. شاركت تحكي؟ والله شاركت واختاروني وقالوا لي بعد نهارين باش تتعدى في التلفزة. ايه تتصرف وحدك عزيزتي ما تشاورنيش انا. وين وسلوم؟ وحدك؟ انتي شنو؟ جيتها بلعبة انا قلت كان خطفت نقول له وكان ما خطفتش خلي من غادي لغادي. اش نقول لك مرتك باش تولي star دور العالم اجمع حوايج وكراهب بالشوفرة وفيلات بال piscine وهيلمان وبرستيج وطيارات ومن بر لبر. هاو لبنان هاو سوريا هاو مصر فرنسا امريكا وكنزم حتى استراليا عزيزي. حتى استراليا اقل حاجة. كملت انت قندهار وكملت الفلوجه، انت وصلت حتى تسلكها مع الروش في الكافيتيريا اللوته. شبيك هكا؟ شنو اللي شبيني هكا؟ هاك تقرر وحدك انت ما شاورتنيش. نشوفك باش تعمل كي نولي انا star، تبدا نهار كامل مدد وجهك. نشوف والله ما نتبعها انا الحكاية. وانا حبيت الرقيق ردك رجل عميدي. شنو؟ مالا شكون باش تلهيلي بالدولاب هذا الكل؟ انا وحدي ما نقدرش عليه الحق. انا نتلهي كان بال carrière artistique نتاعي وانت بال promotion. نجم نظهر معاك ولا ما نجمش؟ لا ما انا بركة تحلي زدت الخافه. اي ما لازم في ستار اكاديمية عزيزتي تصححها. والله كي نولي star. نصحح الشيكين كان هلوله مش مرت سليم. اي يا هيا هزوا يا بناتيكم، ان شاء الله فرحتكم. ان شاء الله من فمك الرب يا تتا، يعيشك. عيشك يا هلوله. ألف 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 مبروك، فرحت لك ما تصورش قداش، أنت بديتها بتفدليكا، يا أخي خطفت لك، محلاها. يا بنتي أنا مجربتها، كي نبدا نجري في جرة الحاجة عمرها ما تخطف لي، كي نطفيها تولي تجري في جرتي. ليه و en plus الأغنية اللي قالوا عليها ياسر صعيبة راهو، شدني في علي في الطبقة، علي في الطبقة، ما نعليش نغني كيما نحب. زيد عاد انت يا اختي صوتك ما قال حد لحد، تبدا الغنية مالوفت وفيها فزاني، كيفاش تحب ياخذوك كمان؟ لا لا محسوب هما يمشيو على الصوت. ملا شنو يمشي؟ لا لا سامحني بنيتي، الغناء ما فيهش كتاف، يا تعرف يا ما تعرفش، كي القراية. اسمع بربي فوقوا علينا خطاب، مش لو كان تسمعونا شغليتهم مش خير. هو توا كي تشوف سي المنصف، هو توا يلزم هلوله تركز خاطر غدوه عندها التصوير وباش تبدا عاد في دروس الجراجم. والله خايفة يا سلومه، والله خايفة. عزيزتي ما تخافش، ما نحبكش تخاف عزيزتي، نحبك تغني مرتاحة وتنسى العالم الا انا. شكون باش نبداو سي منصور؟ تشهناز؟ استنى coupez. قلت لك ما عادش تقول تشهناز. استنى خلت فيهم من توا. تشهناز ولا لا شهناز؟ لا شهناز. لا شهناز. 100 مرة قلتها لك ما عادش تقول تشهناز. ما تنافسش روحك، ما تنافسش روحك. اضحك اضحك، ابتسم ابتسم توا، ابتسم. شوف الضحكة الحلوة تحبها؟ من غير حس، من غير حس، ابتسامة برك. اعطينا رايك على هلوله مرتي. هلوله بنتي تبارك الله عليها، مغرومه من الصغرى، كانت ملي عمرها عامين وهي تغني، كانت تعاود لي الغناء اللي يتعدى في الراديو وفي التلفزة الكل. تبارك الله عليها تحفظ الغنية من المرة الاولى. كي كبرت ودخلت للقرايه ولات تقرا وتسمع في الغناء، ما تقرا لما تتصنت الغناء، الغناء والقرايه ماشيين مع بعضهم. بارك الله عليها موهوبه عند ربي. عندها توا الذوق انت وياها presque كيف كيف. كيف كيف. حتى انا لاحظت. ابتسم ابتسم في ضحك عاد ضحك عاد، لو انه ما اضحك ما يصيرش. سي المنصف، ها؟ ما جابش تعطينا رايك في هلوله؟ نبدا معناها؟ ايه تفضل. هلوله بنتي موهوبه ياسر، برشا موهوبه، تعرف وقت اللي كنت نعطي فيها في المصروف بتاعها ما تصرفوش في حتى شيء الا في حاجة واحدة، يا كاسات يا المجلات بتاع الفنانين يا سيديات، حاجة غريبة راهو. انا شاعر بها اللي هي عندها موهبة، تعرف وقت اللي كانت صغيرة عندها biberon، ديما كل ما تطل عليها كي نشوفها شدتها كاينه شده saxo ولا ميكرو ولا هكا تفكر فهو كي عاد انا ديما نشجع فيها، انا ديما نشجع فيها وماذا بيا تواصل، وعندها موهبة راهو، فهمتني؟ وهلوله لازم توصل، لازم توصل، توصل بيك خلاص، خاطر عندي فيها ثقة تامة، عندها صوت. يعطيك الصحة سي منصف. نتنقلوا مع بعضنا لهلوله. هلوله هكا ça va؟ ça va ça va. ما عنديش على الثنية؟ تهبل شيء ما عندك. هاي بالبداية هلوله. قد روحك يا شعرك؟ كيما les stars. اي اي. شنو ناقصها هي توا؟ باهيه. واتيني ال rose. تهبل. هلوله انت مرت سليم، شنو رايك في روحك؟ ابعد على امك شوية. ابعد عليه، ابعد عليه، خليه يتصور وحدها. امنيته. لا لا لا، التصوير برك. اي هلوله تفضل. ضحكه هلوله، ضحكه الضحكة على اليسار، على اليسار. اي بلاش نابك نابك تضحك. نبدا؟ ابدا يا سيدي. وقت تحب، اكسيون. الجواز والفن ما يتناقضوش مع بعضهم. يا هي. وسليم راجلي الحق معاوني برشا برشا برشا، ومتفاهم برشا برشا برشا. أنا الحق والحمد لله موافقة بين حياتي العائلية والأسرة متاعي وفني. ابعد شوية. كمل هاللولة. حكيت على الأسرة والحياة العائلية. اي لو تعدل البيئة ولا حاجة كيف هي، فهمتني؟ أكسيون هاللولة. اغزروا لي البهجة والسرور والفرحة في عينيا، والبهجة والسرور والفرحة على عائلتي الكل. إن شاء الله بقدرة ربي والحمد لله بينا الفن باش يولي رقي. Coupez، يعطيك الصحة. والله لا يهديها سي المنصف هلولة، مو الحق ما ظهرلهاش تهزنا معاها. كان جات دنيا دنيا توا رانا gros plan في التلفزيون. Gros plan تاعك تدخل بعضها كي بتشوفنا، خليها كيك خير. يا توا هذوما قارين موسيقى ما تصورش. مكياج على شوية جعبين على شوية جديد. الو امي، عسلامة عايشة. الحمد لله الحمد لله. هي اليوم النتيجة باش يعديوها اليوم في التلفزة. كلمت الجيران باش يصوتوا لها ولا؟ عايشك امي عايشك. امي 5 كوار تليفون هلوله واحدة. والله يعطيها الصحة. اي يعطيها الصحة. اسمعني، قل لها توصي العائلة الكل باش يصوتوا، على خاطرك الطفلة اللي تغني في المزود بيني وبينك ربي يتسب في الاصوات سفي لطف. كانوا في ال finale يجوا زوز يغنيوا كيف كيف، نفس اللون نفس نفس اللون. شوف بربي هذا توا هذا غناء توا تغني معها هلوله. خلطين ياسر. قالك الجرايد الكل تحكي عليها، قالك هي اللي مسخنه الجو وهي اللي باش تربح. صوتوا لها صوتوا لها وصليوا على النبي. انا راني قلبي قايل لي يا سي المنصف اللي هلوله باش تنجح. لا لا 100%، لا بيحاولهاش بيحاول، لا تبارك الله عليها، تبارك الله عليها. الو يا نعم، شكون معي؟ شو؟ معجب. منين جبت ال numéro بالله؟ علاش؟ لا لا ما تنجمش تزيد كلمك يا سيد. احترم انفاسك يا عايشة. عديولي عديولي. على خاطرها مرتي انا. بالله شفت كلمة سيدي استحب سيدي. هاي حتى انا معجب بيك، هاي كلام هاي اختار. تبارك الله تبارك الله على نسيبي تبارك الله. لا توا راك ضيعت لنا 20 صوت على الاقل. الله اعلم توا هالمعجب هذا قدت في جرته من وين؟ هكا سليم تعملها؟ الفنانين الكبار عندهم معجبين، شنو كلام فراش هكا؟ لا لا عنده الحق، عنده الحق. فنانة على راسي وعيني، اما هذه معجبين ابدا. عندك لا سامحني. لا سامحني عمي، كل فنانة عندها المعجبين نتاعها، مش انت زيد. ما لاشكمش يصوت لها، يصيح على عبيد في التليفون. الو لا كلمني توا واحد قال لي لا معجب معجب. شفتك امان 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 امان. هلولتي هي قوم عاد. هلولة شنو حرام عليك سليم قايم فيها توا، اش فما؟ قوم عاد هكا هو، هاي قوم قوم هاي قوم عاد نرجعوا لجونا القديم عاد ونشربوا قهوة مع بعضنا الصباح. حرام عليك تتشمت فيا خاطر سقطوني في ستار اكاديمي. انا نتشمت فيك عزيزتي؟ قداش باش تقعد عايشة في الوهم هذايا؟ الشركة نقلت والقهوة رجعت قهوة والروج رجع قهواجي، وهلولتي نحبها ترجع هلولة اللي عرفتها بنية حلوة، ماهيش star اما فنانة. لا انا برك هاي قوم قوم عاد هكا. يصوتوا الوحدة تمعوق مصباح لليل، ما عندهاش صوت ولبسه دار كيفاش، وانا اللي صوتي يقتل ويدوخ ويطرب. رفزوني ربي. اسمع عزيزي اسمع. النساء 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 النساء، الله يعيش النساء. حلو عزيزي صوتي، قولي لي حلو. صوتك حلو عزيزتي، ما هيا قوم قوم نشربوا قهوة وقولي باش طيب لنا اليوم. نعمل تليفون ماما تجي تعمل طاجين سبناخ. سبناخ؟ السبناخ لا.